كياخذوا التخفيضات، ما عقلتش على الثمن ديالهم، ولكن هنا لقيتها 99 سنتيم البنات. ما تيبقيت زعما choquée، كنقول كيفاش هاد الثمن هذا 99 سنتيم فيها 50 ml. والرويحه باش كتعرقوا، يعني هادشي كيشرب العرق وصافي، وكيبقى لكم داكشي اللي لابسينو كيبقى يعني ما معرقش وزوين. هنايا جيت الاكشن البنات، نشوف زعما شنو الجديد وشنو اللي كاين في l'offre هذا النهار. ساعة بصراحة ما كاين حتى شي حاجة اللي هكذا مهمة بزاف، غتشوفوا معايا. المهم غير هادشي ديال pique-nique، داكشي ديال الدراري باش كيلعبوا، داكشي ديال la plage. المهم هانتوما زعما ما انا بالنسبة ليا ما بانت لي شي حاجة اللي مهمة نصورها لكم كامله. هنا داك vase à pistolet ديال الدراري كيف ما كتشوفوا، داك tennis set ها هي. المهم شي حويجات ديال الدراري باش كيلعبوا. هنا خلاص دايرين اللي بغى يرحل، هما الكارطون ديال الرحيل كيديروا اورو 85، فيهم 48 سنتيم على 32 البنات. هادو les cartons ديال الرحيل. هنا دايرين داك الملح والابزار اللي نشارك معكم البنات. هاد les épices هادو كيف ما كتشوفوا فيهم ديال الابزار، mélange ديال Pfefferkorn، ها هما هي. المهم الابزار حبوب ودايرين فيه حتى الملحة، كيف كتشوفوا. صراحة هذا ما عمري ما خديت هاد الخلطة هادي، اكثرية كناخذ الملح ولكن كناخذ واحد العطريه هنا نشاركها معكم. كاين هذا Easy Roast Seasoning، حتى هما هادو واحد العطريه اللي خاصة باللحم والستيك كيف كتشوفوا. كيف ما قلت لكم هاد العطريه خاصة بالستيك وخاصة المهم راه كاين بزاف الانواع البنات. هاد الخضرة هي اللي كنت هاسه، هذه خلاص فيها الشيلي، هذه حارة، هذه الشيلي والثومه، الثومه والحار كيف كتشوفوا. خلاص انا كناخذ الملح الهيمالايا هو هذا اللي كناخذ انايا من DM، من اكشن عفوا. صراحة زوين، كيجي pratique حتى في الاستعمال ديالو، كيدير اورو 49. غادي نشارك معكم هاد العطريه البنات، هذه زوينة، هذه انا مجربها زعما على حسابي. كاين هذه ديال ستيك هاوس، هذه البنات زوينة بزاف، هذه ديال les steaks وداكشي. كاين هذه ديال اللحوم وداكشي حتى همايا، وهذه ديال الحوت وديال هذه خاصة بالحوت. وشنو اخر؟ هاد الموف هادي صراحة ما مجرباهاش هادي. donc هادو اللي مجرباهم انا زوينين بزاف، اورو 29، كيعطي واحد المذاق رائع في اللحم. المهم ما باليش البنات شي حاجة كما قلت لكم مجهده بزاف غادي نشاركها معكم. كاين المهم des accessoires هنايا ديال الحمام، ها همايا في اللون الاسود، اللي بغيتو تبدلوا الحمام ديالكم تردوا كلشي في اللون الاسود. ديال الدوش، ديال كتعلقوا الفوطات. المهم كاينين هنايا Tischdecke هذا ديال الطبلة، كاينين هاد les assiettes هادو ديال Tisch. المهم خلاص شي فوطات وداكشي. نمشي معكم دابا لواحد البلاصة باش نوريكم واحد الحويجات زوينين. جيت معكم لهاد البلاصة كيف ما كتشوفي كيكون les produits cosmétiques، المكياج، les parfums داكشي. غادي نشارك معكم البنات واحد الماسك ديال الرجلين. الرجلين ضروري البنات نعتنيو بهم كيف ما كتشوفوا. دابا فاش كيجي فصل الربيع وفصل الصيف كنبقاو نلبسو هكذا صنيدلات وداكشي، وداك القدمان ديالنا كيكونوا متشققين وفيهم داك يعني الجلد الميت، يعني peau morte، يعني ضروري نعتنيو بهم. هاد الماسك البنات واعر واعر، هاد البنات هاد الماسك هذا كتشريو الى خصكم تشريو جوج. هذا هو الشكل ديالو كيف كيجي، كيفاش كتصوبوا في الرجيلات ديالكم وكتخليوه. المهم طريقه الاستعمال راه دايرينها هنايا صافي. ومن بعد كتشوفوا البنات داكشي الخلايا الميتة كلها كتحيد. الثمن ديالهم اورو 29. وكاين البنات هذا الكريم هذا حتى هو زوين، هذا للرجيلات ديالكم، يعني كتدهنوا به هكذا، تحاولوا تدهنوا به جوج مرات في النهار ولا خاصة بالليل، وديروا شي تقشرات ليه هكذا خفيفين، وصافي، وكيخليكم القديمات ديالكم رطيطبين وبحال شي رجيلات ديال شي bébé. الثمن ديالهم البنات رخيص بزاف، 99 سنتيم، يعني لا غلا على مسكين. هنايا البنات جيت لهاد البلاصة ديال les déodorants. شفت هاد الماركة هادي ديال تسيدي، هاد الماركة معروفة البنات، هادي ديال تسيدي كاينه في DM، كاينه في روسمان. يعني الثمن ديالها كيكون شوية غالي. انا كنستعملها، كندير الاكثرية ديك ال mauve. ال mauve ديالي كناخذها من روسمان. ما عقلتش واش كدير شي على 2 اورو ولا 2 اورو شي حاجه. المهم انا دائما كناخذهم في التخفيضات، ما عقلتش على الثمن ديالهم، ولكن هنا لقيتها ب 99 سنتيم البنات. ما تي بقيت زعما choquée، كنقول كيفاش هاد الثمن هذا 99 سنتيم فيها 50 ml، والرويحه ديالها زوينة البنات، ديال التفاح، فعلا ديال التفاح، يعني ديال هاد الوقيته هادي، وما فيهاش البنات الالومنيوم. ها همايا ohne Aluminiumsalze، شفتوا البنات؟ راه ما فيهاش الالومنيوم. وانا كناخذ الموف ديالها، صراحة ريحتها غزاله غزاله غزاله. في الصيف كتخلي يعني الرويحه زوينة هكذا، واخا كتعرقوا كتخلي الرويحه زوينه. donc هذه دايرين لها neu، يعني جديده. صراحة هذه ديال التفاح ما عمرني ما شفتها. دابا من بعد الا مشيت للغصمان نتاكد واش كاينه ولا ما كايناش، ولكن اللي ظهر لي ان الثمن ديالها اللي جاني رخيص بزاف. ولقيت لكم البنات واحد الحاجه، صراحة انا ما مجربهاش، ولكن تتشوفوا تقولوا لي نتوما واش pratique ولا لا. هنا هاد sweet pads هادو، بحال واحد القطينات بحال هكذا، ها هما كيتحيدوا عندهم ملي كتلصق وكتحيدوا مثلا la chemise ديالكم ولا التيشيرت اللي غادي تلبسوه ولا اي حاجة غتلبسوها اللي خفتو غادي يبان لكم فيها العرق. اكثري فاش كنلبسو هكذاك الالوان الفاتحه، فاش كنتعرقوا كيبقى يبان داك العرق. كتقبطوا كديروها هكذا في التيشيرت ديالكم ولا الشوميز ولا شنو، وكديروها هنايا، ومن بعد كتلبسوها، وفاش كتعرقوا يعني هادشي كيشرب العرق وصافي، وكيبقى لكم داكشي اللي لابسينو كيبقى يعني ما معرقش وزوين واش غنقول لكم، ما كتبقاوش مشوهين فاش كتكون لابسين شي لون فاتح والعروقات ديالكم باينة تحت الابطين. صراحة منظر غير لائق. داكشي علاش المهم هذا تتقولوا لي البنات واش نتوما جربتوه، واش كان efficace معكم ولا لا. المهم هذا الثمن ديالو 85 سنتيم. غادي نجيو البنات لهاد البلايصه فين كاينين داك لاستيكات الشعر والمقبطات وداكشي. المهم هنا حويجات زوينين عندهم البنات. المهم هانتوما كيف كتشوفوا مقبطات، حنا ضروري البنات كنحتاجوا هاد المقابط هادو في الدار. كتكوني جامعه شعرك، كتقضي الشغل، كتجمعي شعرك وهذا. هما البنات كاينين هادو فيهم اربعة 99 سنتيم. شوفوا شحال رخاصين، يعني ما كيطيحوش حتى ب 30 20 25، يمكن شي 25 سنتيم يعني الواحد. شفتوا الواحد؟ وهنا فيهم ربعه. كاينين اللوينات ديالهم، كاين اللي مخلطين كحل مع ال marron، وكاين ال marron، وكاينين هادو المقبطه البنات قدامين، هادو تعقلوا عليهم، هادو اللي كانوا اول مرة كانوا كنشدوا بهم شعيراتنا. شوفوا البنات كي دايرين، حتى هما 99 سنتيم. كاينين كذلك هادو هكا في المهم مخلطين، بغيتي ال noir كديري noir، بغيتي هادو كديري هادو. وهاد اللي بغيت انا نشارك معكم هاد البليصه هادي خلاص كاينين حتى هاد الكبار هادو. شوفوا البنات هادو انا ديما كناخذ منهم، كنحتاجهم اكثر فاش كنكون كندوش كنقبط بهم شعري. هنا واحد المقبطات البنات فنين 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 فنين. شوفوا شوفوا هنايا هادو الا مشيتو ل DM واحد غتاخذوه بشي 5 اورو ولا 4 اورو. شوفوا على مقبطات شحال فنين. شوف شكيلات، كل باكية فيها شكيلات مختلفين. ها نتوما شفتوا كل باكية فيها شكيلات مختلفين. شوفوا البنات، شفتوا شوفوا شحال كيحمقوا هادو. ها نتوما donc غناخذ انا هادي، صراحة عجبوني، فيهم شكيلات كما قلت لكم زوينين. ها هما déjà محلولين، déjà محلولين. انا نجرب واش كيشدوا الشعر مزيان. عرفتي قاصحين البنات، قاصحين قاصحين زعما باش كتحلوهم قاصحين. انا نجربهم ونشوف. شوف شحال فنيونين، شوف شفتوا. جربت البنات هادو اللي كانوا محلولين كيقبطوا الشعير، خصكم ما تشدوش بزاف. donc انا هذا الموديل اللي عجبني بزاف، حتى هذا زويون، حتى هذا عجبني، غير هو اللي معاه هذا حتى هو زوين. 7 اورو 49 42. واحد الحاجة البنات كناخذها من هنا من اكشن كتجيني رخيصه، هما هذا Badschwamm صراحة كيجيوني رخاص. هادو في غوسمان ولا DM غتلقاوهم واحد الاورو 99 يمكن. شوفوا هنا اورو 99. donc غناخذ واحد الجويجات هذوك اللي عندي قدامو. ساعة للاسف لقيت غير هاد جوج لوينات، كيديروا هاد اللوينات هادو. donc هادشي اللي كاين، غناخذ هادشي معايا. الا جيت الاكشن ضروري ما يمكنش ما نجيش البلاصة ديال الماعن. واخا عرفتي كنقرر انني ما نشريش الماعن بصفة نهائية بكثرة الماعن اللي عندي، ما بقيتش نلقى فين نحطهم، ولكن قلت اكيد غادي نشوف شنو الجديد. المهم هنايا كنشوف هاد les tasses البنات، هادو فنين البنات، خديت انا منهم في الباج، كنحط فيهم القهيوه، عرفتي كيحمقوا، حطوهم للضياف زعما وانتم مفتخرين، كيجيو شي حاجة اللي très chic البنات. ما عقلتش بشحال كنت خديتهم، كان 2 اورو الواحد. جايبين هادو اللي لقيتهم جداد، هادو بحال زليفات هما د la soupe، زوينين صراحة الله. شوفوا كيفاش كيجيو غزيولين، هذاك style القديم، هذا داك style القديم. شتو البنات، داك style ديال الستينات ومع الخمسينات، صراحة زوينين. الثمن ديال 2 الاورو و59. المهم الماعن ما بان زعما شي حاجه، هنا بلايصهم اصلا خاويين هنايا، يمكن الا يدخلوا شي سلعه جديدة وصافي. اما هادشي اللي انا كله راني كنشاركتو معكم، donc ما بانت لي حتى شي حاجة جديدة في هاد الجهة ديال الاواني. وهكذا البنات نختم الجولة ديالي معكم ديال اكشن لهذا اليوم هذا والعروض اللي كاينه، وشاركت معكم حاجات اللي زوينين بزاف وهميزات اللي زوينين. نقول لكم الى فيديو اخر، موضوع جديد، وتبقاو على.